انواع ديال الزواج اللي الواحد خاصو يرد البال منهم هو ملي كيخرج من واحد العلاقه وكيدخل في علاقه ديال الزواج باش ينسى داك الشخص اكس كيف ما بغى يكون النوع ديالو، كنتي مرا ولا كنتي راجل. رد البال من هاد الحويجات هادو. ما يمكنش تبني واحد العلاقه باش تنسى واحد الشخص. دير بوز لحياتك، سير تعالج، قلب على مختص اللي غيعاونك باش انك تخلص من داك التعلق وباش تنسى داك الشخص بصفه نهائيه، عاد تقدر تبني حياتك. هذه الاولى. تاني حاجه، ما يمكنش تبني حياتك وانت يا اختي مازال الريحه ديال داك الشخص اللي كان في حياتك كتحسي بها في النيف ديالك، مازال الصوت ديالو في ودنيك. وكذلك ومثال اخويا. دونك ردوا البال من هاد الحوايج هادو وما تخليوش الشركاء ديالكم في الزواج يعانيوا من شي حوايج نتوما السبب فيها. السلام عليكم.